ملحمة إسلامية أسطورية كانت من أسرع المعارك في التاريخ التي غيرت تاريخ أوروبا الحديث، وأثبتت قوة المسلمين في القارة العجوز، وأبادوا فيها جيش المجر الأسطوري في أقل من ساعة ونصف، وسحقوا إمبراطورية المجر العريقة بقيادة الغازي سليمان القانوني، فخضعت رقاب الأوروبيين للمسلمين لأكثر من 3 قرون. ملحمة موهاكس. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة والتعليق والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للنهاية لدعمنا لنشر المزيد والمزيد إن شاء الله. معركة يعتبرها المجريون كارثة تاريخية عظيمة، ومن شدة حسرتهم وحزنهم على هذه الملحمة يستخدمون مثلا للتعبير عن ألمها الشديد لأي كارثة تحدث لهم، فيقولون: هذا أسوأ من هزيمتنا في يوم موهاكس. ولذلك في النشيد الوطني المجري تجدهم يذكرون الدولة العثمانية بالسوء من شدة حزنهم وغمهم على ما فعلته بهم، لأنها قضت على أكبر دولة مسيحية في أوروبا في هذا العصر، وقهرت أقوى جيش في تاريخهم، والذي دام بين الحروب والانتصارات أكثر من 6 قرون ونصف. ولكن الجيش العثماني تمكن من سحقه في أقل من ساعة ونصف، وأخضعوا جزءا كبيرا من أوروبا وسيطروا على المجر لأكثر من 3 قرون. تبدأ أحداث هذه المعركة حين تولى السلطان سليمان القانوني حكم الدولة العثمانية، عاشر السلاطين العثمانيين وثاني سلطان عثماني يلقب بخليفة المسلمين وأمير المؤمنين بعد والده سليم الأول الخليفة الأول للمسلمين. وقد وصلت الدولة العثمانية في عهده إلى أقصى اتساع وصلته في تاريخها كله. استمرت فترة حكمه إلى 46 عاما، وهي أطول فترة حكم في التاريخ العثماني. وقد لقب السلطان سليمان بالقانوني لأنه أصدر قوانين كثيرة حكيمة لتنظيم الحكم والإدارة داخل الدولة العثمانية، لكن كل هذه القوانين كانت للشؤون الإدارية فقط، وكان كلها وفق الشريعة الإسلامية، فلم يشرع سليمان أي قوانين تعارض الشريعة الإسلامية كما يفتري عليه بعض الجهلاء. وأطلق عليه الأوروبيون لقب سليمان العظيم بسبب فتوحاته الضخمة في العالم كله وقوة الإسلام والدولة العثمانية في عهده، فقد أطلق على فترة حكمه أنه العصر الذهبي للدولة العثمانية. في عام 926 هجريا 1520 ميلاديا توفى والده الخليفة سليم الأول، فتولى سليمان القانوني خلافة الدولة العثمانية، وكان عمر سليمان 26 عاما. بدأ سليمان حكمه بشن الحملات المختلفة على القوى المسيحية في وسط أوروبا والبحر الأبيض المتوسط، ولكن بسبب عمره الصغير استهان بقوته ملوك أوروبا، حتى إنه حينما أرسل رسالة إلى ملك المجر لويس الثاني يخبره فيها بدفع الجزية التي كان يدفعها لوالده، وأنه يجدد معه المعاهدات التي بين البلدين، لكن ملك المجر لويس لم يعبأ به لصغر سنه، وأيضا غر لويس التحالف الذي عقده مع إمبراطور إسبانيا ورومانيا كارلوس الخامس، فلم يهتم لقوة سليمان القانوني والعثمانيين، بل فعل ما هو أشد جرما وقبحا، فقد قام لويس بقتل رسل الدولة العثمانية كإعلان للحرب بين البلدين. فثارت حمية سليمان القانوني واشتد غضبه، وأقسم على قتل لويس وإبادة جيش المجر، وعلى الفور قرر البدء في فتح بلغراد، والتي كانت حصنا منيعا وتعتبر هي بوابة الدخول إلى مملكة المجر، بل بوابة أوروبا كلها. تحرك السلطان سليمان بجيش ضخم للغاية، لدرجة أن المؤرخين اختلفوا في عدده لضخامته،
لكن يمكننا تخيل العدد من خلال التجهيزات التي أعدت. فكان معهم 30,000 جمل لحمل الأسلحة و10,000 عربة لحمل الحنطة والشعير. وحين وصل ذلك الجيش إلى بلغراد ضرب على قلعتها الحصار وأحاط الأسوار بالألغام والمدافع، واستمروا في دك الحصون والأسوار لمدة 7 أيام متواصلة. من الله على المسلمين بالفتح المبين، فدخلوا منتصرين بفضل الله في 26 من رمضان عام 927 من الهجرة. كانت هزيمة الجيش المجري في بلغراد عبارة عن معركة مؤقتة استعدادا للحرب الكبرى والتي أجلت 5 سنين، فكان كل طرف يجهز نفسه للقاء التاريخي الحاسم بين الإمبراطوريتين. لكن حينها كان هناك بعض الخلافات داخل إمبراطورية المجر، فلم يستطع الملك لويس أن يجمع كل جيش الإمبراطورية، وقام بجمع كل من استطاع حشده قدر الإمكان. وأيضا استعان بالبابا في الفاتيكان، واستعان بقوات مختلفة من دول أوروبا، والتي كانت تعض أنامل الغيظ من فتح المسلمين لمدينة بلغراد الحصينة. فانضم لجيش المجر دول عديدة مثل التشيك وكرواتيا وبولندا وقوات من رومانيا المقدسة، وأمدهم البابا بالقساوسة والرهبان ليؤكد على قدسية الحرب الصليبية، وإنها من أجل نجاة العالم المسيحي في أوروبا، ولحث الجنود على قتال المسلمين بشجاعة وفداء. ووصل عدد الحلف الصليبي إلى 200,000 جندي اعتمدوا على الفرسان المدججة بدروع ثقيلة وخيول مدرعة، وكان يطلق عليها فرسان الدرك. كان معهم الجنود المرتزقة والفرسان الخفيفة، وأحضروا معهم 90 مدفعا متوسط الحجم. وعلى الجانب الآخر كان السلطان سليمان القانوني يعد جيشا ضخما من 100,000 جندي من قوات النخبة، وهي الإنكشارية التي تحمل البنادق، وآخرون من الفرسان وقوات الباشي بازوكا. وبالطبع أحضروا معهم أهم سلاح وهو المدفعية، والذي كان مكونا من 300 مدفع من أحدث المدافع في ذلك العصر. وفي شهر رجب عام 932 من الهجرة تحرك السلطان سليمان على رأس الجيش العثماني من اسطنبول في اتجاه وادي موهاكس، وسيطر في طريقه على بعض القلاع والمدن، وعبر نهر الدانوب، ووصل وادي موهاكس بعد 128 يوما من خروج الحملة، فقطع مسافة أكثر من 1000 كيلومتر في وقت الصيف. ووصل الجيش وهو منهك من طول السفر وشدة الحر، وعسكر الجيشان على أطراف وادي موهاكس. وحين دخل الليل بدأ جيش المجر الاستعداد للمعركة. وعلى الجانب الآخر كانت أصوات التكبير مرتفعة في معسكر المسلمين، وكانوا يقيمون الليل ويدعون الله عز وجل أن ينصرهم. ولجأ السلطان سليمان إلى الله وسأله النصر، فخرج على الجنود ومشى بين صفوفهم وخطب فيهم عن عزة الجهاد وفضل الشهادة في سبيل الله ورفعة الإسلام والمسلمين. وحين دخل وقت الفجر صلى السلطان بالجنود، ثم أمسك سيفه ووقف أمام الصفوف وخطب فيهم خطبة عصماء حثهم فيها على الصبر والثبات، وقال لهم: كأني بكم وروح رسول الله تنظر إليكم. فتأثر الجنود وبكى بعضهم من بلاغة ما قاله. ووضع السلطان خطط المعركة مع القادة، فاقترح إبراهيم باشا على السلطان بتقسيم الجيش إلى 3 صفوف: الصف الأول والثاني في مواجهة المجريين، والصف الثالث فيه السلطان والإنكشارية وهم يحملون البنادق، وأمامهم المدافع لإعداد كمين شديد الإحكام لقوات الدرك المدرعة، والتي يصعب قتلها بالسيوف والرماح وحتى البنادق، لأنهم الجنود مع أحصنتهم مصفحون بشكل محكم للغاية، وكان يطلق عليهم دبابة العصور الوسطى، فكان لابد من وضعهم أمام المدافع للخلاص من شرهم. بداية المعركة. بحلول عصر اليوم 29 من أغسطس بدأ الصدام العسكري، وانطلقت قوات الدرك المدرعة والفرسان المجريون المدرعون ليشتبكوا مع قوات المسلمين، فتقدمت إليهم قوات الإنكشارية العثمانية وهي قوات النخبة. وبدأ المجريون بالضغط على الصفوف الأمامية، لكن العثمانيون استطاعوا صد الهجوم بفضل الله عز وجل.
وكان السلطان سليمان قد أصدر الأوامر لأول صفين أن يصمدوا لمدة ساعة في القتال ويقوموا بإنهاك مقدمة جيش المجريين. استمر المسلمون في إنهاك المجريين حسب الخطة، واستمر القتال لمدة ساعة. وفي لحظة معينة أصدر السلطان الأوامر لأول صفين بالرجوع إلى الخلف، وبعدها الانسحاب إلى الأطراف. فظن المجريون أن المسلمين قد انهزموا وبدأوا بالهروب، فانطلقوا خلفهم حتى يقضوا عليهم، وبهذا قد خدع المجريون لطمعهم في قتل السلطان والقضاء على الجيش العثماني. وعلى حين غرة انزاح الجنود المسلمون على الأطراف، فظهر الفخ الكبير واضحا للكفار، وأجد المجريون أنفسهم وجها لوجه أمام المدافع العثمانية العملاقة وأمام الجنود الانكشارية التي تحمل البنادق، ووجدوا أنفسهم محاطين من الجوانب بفرسان الصفوف التي انسحبت إلى الأطراف. حينها أدركوا الفخ الذي نصب لهم، ولكن يا للمفاجأة، قد فات الأوان. أمر السلطان بصب حمم النار عليهم، وتم دكهم بالمدافع، واستطاعت المدافع والبنادق حصد أرواح الفرسان المدرعين الأشداء بكل سهولة، ولم يستطع أي فارس منهم الفرار أو الخروج حيا، لأن نيران المدافع قد حصدتهم جميعا. وفي نفس الوقت تقدمت فرق الخيالة التي كانت على الجوانب لإتمام القضاء عليهم، وتم إحكام الفخ بإنجاح. وحين رأى الحاكم المجري لويس المذبحة التي حدثت لجنوده وأنه سيتم إبادة بقية الجيش، أعطى الأوامر بالانسحاب، لكن القوات الانكشارية لحقوا بهم، والفرسان في الجوانب أدركوهم فقضوا عليهم جميعا. وكان الهلك في كل شبر في سهل مهاكس. وأثناء المطاردة كان الإمبراطور المجري لويس وكبار القادة القساوسة في أول الصفوف التي فرت، وأجدوا أنفسهم أمام النهر الهائج والفرسان العثمانيون من خلفهم، فجن جنونهم وتأكدوا أنهم هالكين لا محالة، فألقوا بأنفسهم في النهر وتبعهم جنود كثر، فغرقوا جميعا في النهر. وحين وجد بقية الجنود البنادق والمدافع خلفهم والخيال يحيطون بهم والنهر أمامهم، لكن غرق فيهم كل من حاول عبوره، فقرروا الاستسلام وألقوا أسلحتهم. وخسر المجريون في المعركة 27,000 جندي، وتم أسر البقية، وتم القضاء على جيش المجر في أقل من ساعة ونصف، في معركة أظهرت قوة وذكاء السلطان سليمان وقبضته الشديدة على أوروبا، في حين ارتقى من المسلمين 1500 شهيد. وانتظر السلطان في وادي مهاكس 3 أيام، لأنه كان يظن أنه دمر جزءا من جيش المجر فقط، وقد يصل إليه جيش ثان. لكن بعد 3 أيام تحرك السلطان سليمان ودخل بودابست عاصمة المجر، واستقبل تهاني عيد الأضحى في قصر الملك، واحتفل بالعيد داخل عاصمة المجر بودابست، وبذلك يكون قد قضى تماما على مملكة المجر، وانضم جزء كبير منها لحكم الدولة العثمانية، فاستمرت خاضعة للعثمانيين 3 قرون. وظلت مهاكس في ذاكرة المجريين هزيمة صعبة مستمرة معهم حتى اليوم. وكانت هذه الفترة هي العصر الذهبي للدولة العثمانية، وأثبتت قوة الإسلام والمسلمين في أوروبا والعالم بأسره. فرحمة الله على الخليفة سليمان القانوني وعلى والده سليم القاطع.
فلك أن تتخيل كم تعب الفاتحون المسلمون كي يوصلوا لنا الدين بكل سهولة، ولك أن تتخيل أيضا كم تعبنا نحن لكي نوصل لك التاريخ بشكل أسهل. فلا تنسى أن تساهم معنا باللايك والشير، وإن كنت على اليوتيوب اضغط على اشتراك وفعل الجرس لكي تتابع حلقات البش مؤرخ. نراكم في فتح جديد. سلام.